عام مضى على تحرير سوريا، نستذكر في أذهاننا صمود شعب أبي قاوم الظلم والعدوان، قاوم الظلم والعدوان وواجه المحن بصبر وثبات حتى بزغ فجر النصر بعد ليل طويل. هنا نستحضر سيرة خير الأنام سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، الذي واجه صنوف الأذى والاضطهاد. ماذا فعل؟ احتسب وصبر حتى أذن الله له بالهجرة إلى المدينة. هناك وما أدراك ما هناك، هناك بنى دولة العدل والإيمان، وبعد سنوات من الصبر والجهاد عاد فاتحا لا منتقما بل عافيا قائلا: اذهبوا فأنتم الطلقاء. إن تحرير سوريا هو امتداد للسنة الربانية، وأن النصر لا يأتي إلا بعد صبر، وأن الحق لا يهزم ولا يزهق مهما طال ليل الباطل. فكما انتصر رسول الله بعد صبره، انتصر الشعب السوري بصموده. وهنا نكتب صفحة جديدة من العزة والكرامة. هذا النصر يجب علينا أن نحافظ عليه بإخلاص، وأن نجعل سيرة خير الأنام نبراسا نهتدي به في بناء وطن حر كريم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.